هنا ده في كندا بدك تخطريك كانوا بتكلم 3 توابيت 30 تابوت اللي بيروحوا من خبيث الأحاسيس فكان عميلهم هنا زيارة يعني. بكام الزيارة بقى لو الحاجات دي واحد يخش؟ $200 يعني عندنا اللي بتسقارة دي برضه نفس الموضوع. عمود العسل ده ده عصر ايه؟ كان ملك ايه ساعتها؟ ده الملك بتاعه كان ساعتها كان مش عارف.